هقول لكم بقى تاكلوا ايه ب 100 جنيه لو انتوا جايين تصيفوا في اسكندريه بالذات سموحه. انا بقى اقول لك لو معاك فرنش ال 100 جنيه تاكل ايه في سموحه. دلوقتي بقى في سموحه عند الدوران، هناخد لفه كده بقى في سموحه كلها ونشوف مطاعم ايه دي اللي بتقدم وجبات ب 100 جنيه. فيلا بينا. اول حاجه جبنا ايس كريم، ده بره الميزانيه بس عشان الحر اللي احنا فيه. لازم نبدا باول حاجه عشان الجو الحر اللي احنا فيه ده. بعد كده بقى طلعنا على البركه فرع سموحه عشان نعرف العروض اللي عنده. لقينا بقى وجبه عنده ب 100 جنيه ربع فرخه فجبناها. بعد كده بقى طلعنا على بيتزا روما عشان نشوف العروض اللي هو عاملها، ولقينا انسب عرض وهو وجبه شاورما فراخ ب 110 جنيه. بعدها بقى اتمشينا شويه، طلعنا على مطعم بعدهم بشويه كده وهو 3 بي برجر. لقيت شويه عروض عندهم خطيره، بس كان انسب عرض فيهم اللي هو 2 تشيز برجر ب 90 جنيه. خدنا بقى كده الثلاث اوردرات من الثلاث مطاعم، وتعالوا نقعدوا بقى كده في اجواء سموحه. احنا جبنا بقى دلوقتي 3 وجبات من 3 مطاعم مختلفين وفي رينج ال 100 جنيه. بيتزا روما والبركه وال3 بي برجر. نبدا بايه؟ تعالوا نبدا اول حاجه ببيتزا روما. نشيل بقى البركه على جنب ونشيل 3 بي برجر على جنب. بالمناسبه يا جماعه احنا جايبين شويه عروض رهيبه. ده اول عرض بتاع بيتزا روما. تعالوا نبدا ونشوف الوجبه دي بقى عباره عن ايه. الوجبه دي سعرها 110 جنيه. اساسها وجبه مليانه قوي. بص بيجي توميه، كاتشب، عيش. الوجبه شكلها كبيره جدا. الوجبه دي بقى بتبقى عباره عن كميه بطاطس مهوله ورز بسمتي وشاورما فراخ. بقى جزر، ده تقريبا جرجير. هو ايه الجزر ده؟ بص احنا هنبدا اول حاجه كده بالرز لوحده. بص رز مفلفل مش معجن. الرز عادي تتبيلته حلوه. بس جرب الفراخ، المفروض ان دي شاورما فراخ بس هي معموله بالطريقه اللي هي على الصاج، اللي هي بتبقى قطع فراخ ناخدها مع رز. بدايه الفراخ جامده قوي. شايف الكميه كبيره قوي، كميه رز ياما قوي على سعرها ده. كمان كميه البطاطس. لا انا بجرب البطاطس بس برضه شويه. انا جربت التوميه. شوف العيش، العيش سخن اصلا بس هو بيتهيألي ان هو سخن بسبب الوجبه ان هي سخنه. بص ناخد كده كام بطاطسايه. توميه شكلها خفيفه قوي، غريبه جدا. توميه مش لذيذه خالص. العيش مش يعني العيش شغال. بس حاجه في الجوده ميه ساقعه مصري. تعالوا ندخل على تاني مطعم وهو البركه. نشيل بقى كده روما على جنب ونجيب حبيب الجماهير. بص بقى دي وجبه عامله 100 جنيه عباره عن عيش وتوميه 2 كاتشب واساس الوجبه. تقريبا نفس الوجبه اللي فاتت بس اكيد في حاجات مختلفه. نشوف بقى الوجبه دي عباره عن ايه. الوجبه دي بقى بتبقى عباره عن ربع فراخ بروست، بيبقى قطعه كده ومعاها دبوس بطاطس توميه وعيش. عايز اشوف صلاحيه العيش ده. العيش ده 4/6. العيش ده من امبارح. هي سبايسي بس حاسس بريدنج كتير قوي. طب بص قد ايه بريدنج اصلا. تبلتها بس السبايسي عندهم حادق. السبايسي حاسه حادق قوي. بص بقى نعمله الساندوتش المفضل بتاعي. افتح العيش كده، تخلي بقى الحته دي، تخليها بقى كده كلها عيش. تنزل بقى بالتوميه وتغرقوا بطاطس كده. شكل الساندوتش عامل ازاي؟ العيش اتبهدل قوي. ده بقى الساندوتش بتاعي المفضل من البركه. تعالوا ندخل على اخر مطعم وهو 3 بي برجر. واخر مطعم 3 بي برجر. في الاول افتكرتها 3 دي برجر بس هو 3 بي برجر. هو الحجم جبار. الحجم كويس والله. ومناديل وكلافز والحبشتكنات دي. بيبقى 2 برجر وزن 90 جرام معاهم كاتشب. بص احنا هنشيل كاتشب على جنب بس نشوف البرجر شكله عامل ازاي. العرض ده بقى 2 برجر لحمه سعرهم 90 جنيه، سعرهم بالظبط 89 جنيه. بص بيبقى تشيز برجر. شكل الساندوتش عامل ازاي؟ هو شكله الصراحه جامد وباين عليه ان هو لا مكلف. مش عارف ازاي الساندوتش ده ب 45 جنيه. شوف بقى الطعم، هل هيطلع حلو ولا عشان رخيص هيطلع وحش؟ ده بقى شكل السندوتشين اللي في العرض وسعرهم 89 جنيه، يعني الساندوتش الواحد ب 45. نجرب. هو غرقان جبنه جامد. تصدق ان ده جامد قوي. ازاي ده ب 45 جنيه؟ ازاي الساندوتش ده ب 45 جنيه؟ كل الساندوتش ده ب 45 جنيه. هي تتبيله اللحمه هاديه قوي، نوع اللحمه حلو، صوص الجبنه تحفه، حتى العيش كمان مش مسترخصين فيه، يبقى فيه خاص. ده تقريبا كده انسب عرض في كل اللي احنا جبناه. صراحه كواليتي عالي قوي وسعر رهيب. كمان الاثنين برجر دول ب 89 جنيه، يعني اقل من البادجت اللي احنا حطيناها اصلا. بس كده بقى يا جماعه، ده كان ثالث فيديو في سلسله تاكل ايه لو انت جاي تصيف في اسكندريه. والنهارده احنا كنا في سموحه. بستناكم بقى تكتبوا لي اجرب مطاعم ايه في مناطق الفتره اللي جايه. بس كده كان معاكم جو ناصر، سلام.